تروح تواخذت يلما تحن لها ثقبت والربيع ولا يلحجلها الشي لحجلها وفلك باجيها صم رماد. ثالث دخل بيها وصار بيها عناد، حشمت العطاوة وعبس والزياد والبركات والصفران رحت لها. رحت لها ورحت مثل مضيع نوق، عندكم يا الغانم يشتكي المبيوق، عندكم من عقب ما اروح لا لصفوق يا لصفوق، عندكم انا اوشلها اوشلها وماطل بالكعد تغريب، اوجه على الخزاعل انشد على الطيب، شو تسوي الغزالة تو تبو تجيب والشيله اجتها بحد مفاصلها، مفاصلها الصواب وظالم النوج، تعكز للظوالم يا خبر ودرج، تراني بالليل وبهيمة رمل وبعج، ولمها ولاني وذيب حط لها الولاني وخلى بي الصوج، تغزلني المصايب والقصيدة تحوج. يا روح الحين بيعطش خلوج محلت والسواج انقطع منهلها انقطع والعمر ظل معطوش، مريت بجماعة وعرف لا لحنوش، قلت لهم اصير برايكم يا رفوش، بس كون اللي يحقني العلة يندلها ويشخص ضيمها بيا حال، يعرف يا عشق وتذبح عشق اشكال، يا طين الغميج الدافر الخيال، وينك يا بطل بلقاع بدلها بدلها بشريعة الموت بيها يحل، غطت والفرس تتمحلج وتصهل، مخنوقة ولسانها جداج جلد الصل، الكتها على كيفي وخايف اقتلها واخليها بسريشها تموت، خايف خاف يشتمن عليها يفوت، رايح لا لبلها معتني وبسكوت، بل كان عارفه عندهم يحجملها ونزعها السرج يا حيف، مخصوصة وحذاها من حديد السيف. الله شاشيني جاها تبرهجت بالصيف، شاشيني جاها تبرهجت بالصيف، لا اقدر اروح ولا ارد لها وداعه ويا عساها تعيش، الف شماغ الاحمر ومر بالي حويش، انقز مثل نقزة حرمر الدرويش، والفازع لروحي بحزن كملها بحزن وتلهوجت بوجار، اصعد للجوابر وارد للصياغ، اردر نذر مرياع بيه دراغ، للي مراد بعقدتي يفلها ويشوف شلون وقت وياه، عثره وبالمتيه واللي دورته يا نخل بديري يا نخل بديري، اسماعيل تويلاه وين ابن الحلال وياه يعدلها وهي درك على خورة ماي، والصعبة على النشيط السهلة من بلواي، حطني يا مضيف اولاد الجبراي، ارد على حداجه لو احملها وهي حره ودربها بعيد، وحتى الفرج ينفت وش يسوي الحين؟ قل لي الاكثر عاشور ود العيد، دنياي انتهت ما تنهي اهلها، يا كتر عاشور ود العيد، الله دنياي انتهت ما تنهي اهلها، هلا انتهت والبخت مل وبات، وارم كتر منه وكتر الاخر مات، يا الطارش توصى اولاد ابو شفات، تغبش للسماوه وخذ طبلها وتحط الناس على الراق، عشط والصبح وقبال عجز الطاق، يجيبوا لي هذاك الذابن على فراق، يوقف على الجنازة وخلينا نقتلها. الله ينقتلها وبعد يتوانى بالنقاط، انا وين الك الموت عد زماط، انا البس سوالف ما تقع منشاط، كذاب الجنازة وخلي يعطلها لمن خيط الظلام يهودر ويختط، ولمن عزرايل مني ايش ويفحط، اقوم بالجفن واشبك عليه واشحط، وقال الموت كنت عدلها، قام حبني قال لي هسه حكي عدل. الله قلت له سويت على مودك، بس انا ايش اعلق لك على هذا النص؟ الله هو قال لي هسه الحكي عدل، انا فمتاسف قلت لك، قلت له شنو؟